ما غنقولش تشفات فمها وانتقمت من ختها وكتضحك على راجل ختها اللي صيفطاتو للحبس، لا، غادي نقول كاين واحد جوج دريات صغار تما بقاو معاها اللي امهم مشات للدار البيضاء باش تحضر للتقديم، اللي ما بقاش عندها شي عذر كيف ما كتقولوا، بغات تعطيهم واحد الطاقة ايجابية، بغات تفوج عليهم، بغات تنشطهم، بغات تفرحهم، بغات تعطيهم واحد الطاقة زوينة. ما تقولوش نتوما هكا، لا، كيف ما داروا معاكم وحله. انا متاكد يقين تام انها كون خرجت كتبكي وكتشكي امي مشات ودعيو مع امي وديروا امي، غتخرجوا تقولوا امو خنونه عادت لي ريمه اللي عادتها القديمة وخرجت كتسعى وباغا فلوس المحامي وباغا فلوس التنازل وباغا فلوس كذا وباغا فلوس كذا وباغا فلوس كذا، حيت عرفناكم وحفظناكم والافكار ديالكم حفظناها والفيديوهات ديالكم حفظناهم. انتم كتنتقدوا من اجل الانتقاد فقط. واحد الناس كتكرهوهم، كتبغضوهم، ما كتحملوهمش. الغريب في الامر ان هذا الشيء هذا كيديروه حتى الطرف الاخر وما كتقدروش تخرجوا تقولوا لا، ما تقدروش، ما عندكمش الجرأة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي العزاز داخل وخارج أرض الوطن، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أتم الصحة والعافية والأمور ديالكم ميسرة بإذن الله. الله يبعد علينا وعليكم شر الخلق والله يجعل كيدهم في نحورهم. بسم الله، ولا نقول إلا ما يرضي الله. بداية أسبوع موافقة للجميع. الله يرحم الأموات ديال فيضانات آسفي، وكيف ما قلت لكم في فيديوهات سابقة، اللهم إنا لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، يا ربي ترحم الأموات وتخفف ما نزل يا رب العالمين. خوتي العزاز، كلكم شفتوا الفيديو اللي حطيت لكم في المقدمة، هذا الفيديو ديال مريم بنت نعيمة البدوية وراجلها حميد، وكاين معاهم حتى الأب ديالها حميد. يعني كانت العائلة مجموعة. مريم خارجة ناشطة هي وحميد راجلها، كيضحكوا كيغنيو. خرجوا القنوات، قنوات اللي غادي نسميهم بالمصطلح قنوات الاسترزاق، قنوات الانتقام، قنوات تصفية الحسابات، قنوات الحقد، قنوات الكراهية، قنوات البغض، قنوات الحسد، قنوات يحسدك على والو. هاد السيدة هادي اللي هي مريم، كتعرفوا الخباب، الوقت اللي كانت كدير المشاكل مع البدوية كانت اول واحد كيخرج يهاجمها. الوقت اللي كانت كدير شي حوايج ماشي هما هادوك، اول واحد كانت كيخرج يهاجمها هو الخباب. الخباب عنده كلمة واحدة، والله على ما اقول شهيد، لا يهمنا في قول الحق لومة لائم، وما كيهمنا حتى شي حاجة قول الحق، حيت هو واحد ما غادي يتبعني غدا امام الله. هادشي كامل غنتحاسبوا عليه. داك ال commentaire اللي كنكتبو وكنخسروا فيه الهضرة وكنسبوا فيه او كنتسبوا به في الفتنة، غنتحاسبوا عليه غدا امام الله قبل الحساب ديال الدنيا. فلهذا كنقول لكم دائما، حتى واحد ما كيستحق نديو الذنوب عليه، حتى واحد كيف ما بغى يكون النوع ديالو. رجاء نهار اللي غلطات، اول واحد خرج وقال لها غلطتي هو الخباب، وطالبها باعتذار. ما زينش لها العمل ديالها، قلت لها لا، عبرتي على ناديه، عبرتي على فلانه، عطيها زيديها، لا، ما طبلتش ليها، ما صفقتش ليها. اليوم كنشوفوا مريم خارجه فرحانة. بالله عليكم كون خرجات كتبكي، غتخرجوا كتقولوا كتبكي وكتشكي باش تسعى فلوس المحامي والسعايه ومخنونه وكذا. سمعوني مزيان اخوتي العزاز، والله العظيم يمكن على المصداقية في هذه القناة، رغم انها قناة صغيرة ولكن كبيرة بالمصداقيه ديالها. كون خرجات كتبكي وقالت لكم امي مشات لكازا وامي كذا وامي كذا وامي كذا وخلات معايا خواتاتي وكذا، غتخرجوا غتسبوها وغتقولوا امو خنونه خرجت كتبكي وكتسعى وعادت ريمه لعادتها القديمة، وباغيين يجمعوا فلوس المحامي وباغيين يجمعوا الفلوس باش يديروا التنازل وباغيين يجمعوا باش يديروا يعني حفظناكم، حنا حفظناكم كقنوات، حفظناكم. السيدة خارجه كتشطح وكتغني، كتبرد على خواتاتها الصغارات. راكم كتشوفوا، شوف لا حكرتوا في الفيديو مزيان، الا كنتو فعلا قنوات منتقده، الا شفتوا في الفيديو مزيان غتلقاو بان رانيا ونجاة وجههم صفر مخلوعات، راه حتى هما كيشوفوا اليوتيوب. حتى هما كيشوفوا في التيك توك، حتى هما كيسمعوا كتقولوا اعتقال البدويه، اعتقال فلانه، اغلاق نجاة ورانيا. المصدر الرزق الوحيد ديال امهم وباهم هو اليوتيوب. ملي كيسمعوا اغلاق القناة والبدويه، راه ماشي شي وحده اللي قارية غتناقش الموضوع مع راجلها في واحد البيت وغيسدوا عليهم، لا، راها بدويه عفوية، تقدر تلقاها كتهضر مع المتابعين وبنات حدا وغيسدوا ليا القناة وباش غنوكل البنات وباش غنقريهم وباش غنلبسهم، والدريات كيكابطيو داكشي في دماغهم. الخباب خرج في واحد الوقت وقال لكم راه عندك البنيات الصغار، عندهم زملاء ديالهم في الدراسة، عندهم مدرسين ديالهم، عندهم اصدقاء ديالهم في الحي فين كيسكنوا. اما حتى الكبار اللي عطا الله كيتحملوا مسؤوليتهم، ولكن نتوما لا حياة لمن تنادي كقنوات منتقمه، قنوات تصفية الحسابات. ما قلتوش نرحموا ديك السيدة على قبل دوك البنيات الصغار. اما حتى اسامة الله يسهل عليه راه في الغربة دابا، ولكن نتوما لا. كون خرجت كتبكي باغا تسعى، خرجت كتضحك ما باغاش. ما خرجوا شي قنوات كنت كنحترمهم يا حسرة والله العظيم، لك رغم الاختلاف ديالي كنت كنحترمهم. قال لك بانها كتشفى فمها غتدخل للحبس، غتولي هي ال top، غتولي القناة ديالها هي الاولى، وكتشفى في اختها غتتبع راجلها وغتبقى عا بوحدها في الساحة، وهي السبب اللي صيفطات راجل منعم للحبس، وغتصيفط امها وغتصيفط هذه رجاء حتى هي. علاش ما قلتوش بان ناديه هي اللي بدات؟ علاش ما قلتوش بان ناديه هي اللي سدات واحد الطريق اللي السيدة كانت كتوحم؟ شي لا رجعتو السينتا مزيان، رجعتو الاوراق مزيان، غتلقاو بان الفيلم بدا ان السيدة كانت حامله وتمارس عليها الضغط. مريم كانت حامله وتمارس عليها الضغط النفسي كبير، وملي ولدات تمارس عليها ضغط اكثر من واحد السيدة اللي هي خت راجلها. ما غنقولش خت راجلها، غنقولوا عمه ولادها. العمه شنو هي العمه؟ العمه اللي افتقدناها في هذا الوقت، اللي ما بقاش الدور ديالها. اما حتى الخالة باقي الدور ديال الخالة، اما العمه افتقدناها. فهنا خنفكروا مزيان ونقولوا الفيديو اللي دارت مريم فيديو زوين، وخاصنا كنا كقنوات نصفقوا ليه كقنوات، غنقولوا بان السيدة هذه عكسات واحد الواقع زوين، بعاها واحد خواتاتها صغارات اللي وصاتها الام ديالها عليهم، اللي كيف ما قلتو ما عرفتش واش ترجع من كازا ولا ما ترجعش، كلشي بامر الله عز وجل وبالقضاء المغربي والنزاهة ديال القضاء المغربي. غتقول بان على الاقل بغات تفوج عليهم، وشفناهم كيفاش مخلوعات وكيفاش كيضحكوا مساكن وما قادرينش يضحكوا، حيت عارفين امهم مشات لواحد الطريق ما عارفينش شنو غيوقع. فبركه، خافوا الله شوية في وليداتكم، راه خاصكم تامنوا بان كما تدين تدان، وكل ساق سيسقى بما ساق. ودائما الخباب كيقول لكم عقل، شوف خذوا مني عهد الكلمة هذه، فهادشي كامل اللي كنقول لكم فيديوهات خذوا عهد الكلمة. راه اي واحد غادي شي طريق يحفر ويزرع الخير، راه غيرجع من ديك الطريق، غيرجع منها وغيحصد داكشي اللي زرع، ولو بعد 10 سنوات، ولو بعد 15 عام، ولو بعد سيمانه، ولو بعد يوم، ولو بعد دقيقة، داكشي اللي زرع غادي يحصدو. راه كيقولوا جدودنا اللي زرع شي كيحصد. سالينا. فالفيديو ديال مريم عجبني انا شخصيا، انا عجبني، ما غنقولش تشفات فمها وانتقمت من ختها وكتضحك على راجل ختها اللي صيفطاتو للحبس، لا، غادي نقول كاين واحد جوج دريات صغار تما بقاو معاها، اللي امهم مشات للدار البيضاء باش تحضر للتقديم، اللي ما بقاش عندها شي عذر كيف ما كتقولوا، بغات تعطيهم واحد الطاقة ايجابية، بغات تفوج عليهم، بغات تنشطهم، بغات تفرحهم، بغات تعطيهم واحد الطاقة زوينة. ما تقولوش نتوما هكا، لا، كيف ما داروا معاكم وحله. انا متاكد يقين تام انها كون خرجت كتبكي وكتشكي امي مشات ودعيو مع امي وديروا امي، غتخرجوا تقولوا امو خنونه عادت لي ريمه اللي عادتها القديمة، وخرجت كتسعى وباغا فلوس المحامي وباغا فلوس التنازل وباغا فلوس كذا وباغا فلوس كذا وباغا فلوس كذا، حيت عرفناكم وحفظناكم والافكار ديالكم حفظناها والفيديوهات ديالكم حفظناهم. انتوما كتنتقدوا من اجل الانتقاد فقط. واحد الناس كتكرهوهم، كتبغضوهم، ما كتحملوهمش. الغريب في الامر ان هذا الشيء هذا كيديروه حتى الطرف الاخر، وما كتقدروش تخرجوا تقولوا لا، ما تقدروش، ما عندكمش الجرأة باش تخرجوا تقولوا لواحد الطرف لا، ما عندكمش. ها هو ولد امو عنده تقديم وقال لك ما غنحضرش، قدر يلومو شي واحد. الهضرة كثيرة. خوتي عزاز، هنا كيسالي الفيديو. خوكم الخباب شوية م démoralisé شويه، المشاكل ديال المرض. دعوا معنا بالشفاء، الله يجازيكم بخير. دعوا معنا بالشفاء، الله يجازيكم بخير، وشكرا لكم من القلب.